سلام بنات، مرحبا بكم في قناتي وكنتمنى تكونوا بخير. الوصفه ديال اليوم هي وصفه خاصه بالجسم، كنستعملوها في الحمام. وصفه كتبيض الجسم واش كتخلي ليه ريحه، كتخلي فيه ريحه زوينه بزاف. كنحتاجوا لهاد الوصفه حامضه متوسطه الحجم وملعقه كبيره ديال النشا وجوج معالق جوج كيسان ديال الماء. كنقطعوا الحامض على 4، كنديروه طيب في 2 كيسان ديال الماء مده 20 دقيقه. من بعد غادي نكملوا الوصفه. من بعد 20 دقيقه كما كيبان لكم كيولي رطاب. غنديروه نطحنوه مزيان في خلاط كهربائي، خلاط ديال العصير عادي. غنطحنوه مزيان ومن بعد غادي نصفيوه، ولكن اهم حاجه عندنا هي غنطحنوه بالماء اللي بقى لينا اللي سلق فيه. غنطحنوه معاه مزيان، غنطحنوه مزيان ومن بعد غنصفيوه مزيان من العظومه من كلشي في مصفايه عاديه. وغنوريكم الشكل ديالها ومن بعد هذا هو الحامض. من بعد ما طحناه وصفيناه مزيان كيولي رطب، ما فيه حتى شي حاجه، لا عظومه لا حتى شي حاجه. كنصفيوه مزيان ومن بعد غنضيفوا ليه معلقه كبيره ديال النشا. غنضيفوها غير بشويه بشويه وغنخلطوها مزيان. هاد الوصفه كتبيض مزيان وكتخلي ريحه زوينه بزاف. غادي تنساي اي كريم كديريه من بعد هاد الوصفه، سواء على الريحه ولا على التبييض، حيت هذه كتخلي ريحه واعره وكتبيض في نفس الوقت. طريقه الاستخدام ديالها حتى تسالي من الدوش ديالك كتحطيه على الجسم كله لمده 10 دقائق ومن بعد تغسلي عادي بالماء دافي. وفين غادي تسالي انا متاكده غادي تعجبك الريحه بزاف، خصوصا الناس اللي كيحماقوا على الحامض بحالي. غتعجبكم الريحه اللي غتبقى في الجسم ديالكم. غتبقى ريحه الحامض زوينه في نفس الوقت كيبيض كاع الاماكن اللي بقات اللي عندكم فيها الكحوليه، سواء بقاع ولا مع الشمس ديال الصيف. تتكونوا تلبسوا نفس البيل ولا شحال شي بقى اختلاف ما بين الجسم ديالكم البلاصه اللي فيها الشمس، هذه متاكده غادي تحيد لكم كاع البقع السوداء، وفي نفس الوقت كتخلي الجسم ديالكم فيه ريحه زوينه بزاف. كما قلت لكم هاد الوصفه كنطبقوها على الجسم ديالنا كامل من بعد ما كنساليو من الدوش مده 10 دقائق. من بعد كنغسلوه بالماء دافي عادي. كنتمنى الا عجبتكم الوصفه ديروا لايك وما تنسوش اللي باقي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا جديد مباشره من بعد ما كنحطه في القناه.